السلام عليكم حبايب، اليوم رجعنا لكم تحدي جديد، واول مرة نسوي تحدي. حطوا لايك واشتراك وفعلوا الجرس. يلا يا يبدا اول واحد بهذا التحدي. يلا حمود. اوقفوا. يلا خلي حمود تعال. هذا التحدي هم طلبوه. اوقف حمودي. هنشوف. يلا. يلا حمود على كيفك، على كيفك. حمود اوقف. تلا number 1. اول واحد خسر حمودي. ايوه نستنى number 1. اوقف، ما لكم علاقتهم؟ دمام. لا مو دمام، يا ازيد شيء على اليمن. على نستله. يلا على نستله، خذ نستله وارجع لي ورا. وراك عندك بعد وحده. يلا هسه مهدي. دقيقة خلينا نسويها. يلا هسه الدور المهدي. يلا مهدي، مهدي شو تريد انت؟ انا حطوا لايك واشتركوا، وهاي السحبة لعيونكم، واريد هاي وهاي بس. انا يلا. هاي وهاي. يلا وراها انت هسه خسرت. عشان تنجح. ها. يلا على كيفك، لا تستعجل. لا لا مهدي لا. لا تستعجل. يلا مهدي. اي مهدي مهدي. على كيف على كيف. شوي شوي. يلا شجعوه شجعوه شجعوه. يلا مهدي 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 مهدي. يلا لا على كيفك على كيفك. يلا. والله مهدي وصل. يلا عافية. يلا يلا خذ السيارة مهدي. يلا بالعافية. حلو. يلا هسه الدور اليوسف. يلا هسه الدور اليوسف. يلا يوسف قوم. يكون يفوز يوسف. يلا يوسف شو تريد انت؟ الغزنة، اهم شيء الغزنة. الغزنة؟ يلا على كيفك. شوية شوية ظل. يوسف يوسف يوسف. يلا شجعوه، اي شجعوه. يوسف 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 يوسف. يلا عافية. يوسف. يلا يوسف. قدرت يوسف يوسف. حطوا لايك واشتراك. يلا حطوا لايك واشتراك. على علم المتابعين اهمية. يلا يلا حمود شجع حمود. يوسف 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 يتوصل. يوسف يوسف يوسف. يلا والله فاز فاز، ما بقى شيء ما بقى شيء. يلا يلا ما بقى شيء. يلا وصل وصل للخزنة. ربح يوسف. بالعافية. يلا مبروك. يلا اخذ اللي تريدها. ما يلا هو يختار هو يختار. يلا يلا بالعافية. هسه نرجع ويا من؟ لا هسه نرجع ويا حمودي. لا عندك بعد اثنين هناك كبار. هو اخذ الصغيرة يوسف، ما اعرف ليش. يلا هسه الدور الحمودي. قوم حمودي. يلا حمودي. دخل اسوي لك اياها. يلا هسه رجعنا الدور الحمودي مرة ثانية. يلا حمودي على كيفك. حمودي هو وقف. حمودي شو تريد انت اول شيء؟ ايه دي يلا على كيفك. يلا شوية شوية. يلا شجعوه شجعوه. يلا حمودي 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 حمودي. يلا عافية حمودي. شنو هاي حمودي؟ لا دمام. يلا الدمام. يلا ربح الدمام. يلا هسه من الدور؟ المهدي. مهدي انت شو اخذت ساعة؟ سيارة. هسه شو تريد بعد؟ بس هاي. يلا. هاي؟ خليني اسوي لك اياها. هاي الي شنو؟ يلا هسه هاي تحدي بكيفكم. يلا دقيقة. يلا هسه رجعنا ويا مهدي. مهدي؟ اوقف. ها. لا تنسون اللايك، وهاي التحية لكم. ايه. وراح نونسكم هواي. ايه، ويوميا راح نسوي لكم تحدي. ايه. يلا. يوميا راح ننزل لكم فيديو تحدي. على كيف. يلا ارجع لي ورا حتى ما. يلا شجعوه شجعوه عافية. على كيفك. ليش هيك؟ نستله. يلا نستله. يلا بالعافية. يلا. يلا هو خسر علي لا مو خفيف. اي طبعا ايش حسبالك؟ هسه يوسف. هسه يوسف. يلا قوم يوسف. يوسف شو تريد انت يا هي؟ لا يوسف. شو تريد انت يوسف؟ يلا. يلا هسه الدور اليوسف. يوسف يوسف اوقف. شو تريد هسه؟ انت اتخذت القاصه مو؟ شو تريد هسه بالله؟ يلا. يوسف يوسف. يلا ابدا. يوسف نقدر نتبادل امنيات؟ شنو ايش تتبادل؟ اعطي السيارة. يلا يلا انقطعت بعد. يوسف يلا على كيفك. على كيفك حتنقطع. ها قطعت. براحتك براحتك براحتك. هاي بس توقع عليها تنقطع. ايه رايد لها دقة على كيفكم. ها لا يوسف. يلا شجعوه شجعوه شجعوه. يوسف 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 يوسف. يلا يوسف يلا جر. حظ over ماكو. لا ماكو هسه ما انا اخذتوه ماكو. هذا تحدي ماكو. لا ماكو ماكو نستلم. لا ماكو. يلا هسه الدور الحمودي. يلا هسه ويا من؟ ويا حمودي. حمودي اوقف، شو تريد انت حمود هسه؟ اريد هاي. اي بس لا تطخها، اي يلا. والقاصمه تريدها؟ اي يلا. لا قاصد فيه. يلا على كيفك على كيفك على كيفك. ارتاح ارتاح. يلا شجعوه. حمودي يلا حمودي حمودي حمودي. على كيفك على كيفك. يلا بعد بعد عندك. يلا على كيفك على كيفك على. لا حمودي. تدرون حتى حمودي غشينا لك شوي وعد قللنا منه. نستلم. لا يلا حمودي ما ربح. بالنص. لا ماكو ما ربحان. ما ربحان. يلا هسه الدور المهدي. ايه المهدي هسه اللي وراه المهدي. هسه الدور المهدي. يلا مهدي. يلا شنو فوزوا؟ يلا يلا لعيونهم. يلا مهدي مهدي على كيفك على كيفك لا تتوازع على كيف براحتك. يلا شجعون. يلا مهدي مهدي على كيف على كيف مهدي على كيفك. ارتاح شويه. يلا يلا كمل كمل على كيفك. يلا عافيه شجعك حمود. يلا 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 عافيه مهدي على كيفك على كيفك. ايه عافيه عافيه حمودي يدعي لك. على كيفك على كيفك لا تتوازع على كيفك. يلا فاز على كيفك على كيفك على كيفك على كيفك. يلا يلا فاز مهدي فاز مهدي فاز مهدي فاز مهدي. صفقوا له. فاز مهدي. يلا بالعافية. لعيونكم. يلا لعيونكم. هم فيديو ثاني حنسوي لكم. يلا يوميا تحدي راح يسوي لكم. يوسف يوسف. يلا هسه يا ورا يوسف. هسه ورا يوسف. يلا يوسف. هسه هسه. واذا هاي طلعت له تاخذها. يا هو؟ اذا طلعت له هاي تاخذها. اي انت بعد بيناتكم. يلا هسه ابدي يوسف. يوسف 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 يوسف. طبعا هاي القاصات هم قالوا جيب لي اياها بس قلت لهم خليني اسوي لهم تحدي عليها. واحدة صغيرة واثنين كبار. لا لا اقعد لطخ الميز. يلا وعندنا تحديات هواي. حطوا like اول شيء like. يلا حطوا like واشتركوا بالقناة. يوسف يلا. ايه يوسف يوسف يا رب يفوز يوسف. يلا يوسف. يلا طلع القاصة طير حمودي. يلا هسه يفوزك هسه. يمكن يطيح حمودي. يلا شجعوه شجعوه يلا. يلا يوسف يوسف يوسف. ايه. يوسف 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 لازم تسويها لازم. من صاحبك يريد فزعه. ايه فزعه سووا له فزعه. يلا شجعوه. يوسف. ايه فاز فاز. هسه القاصه تاخذها. هسه القاصه شنو تاخذها؟ تعطيها لحمودي بكيفك انت. اعطيها لحمودي. يلا. حمودي شوف يريد الزغيره والله. يلا انا راح اخذها. يلا والله شلون شكلها؟ هاي كبيرة اللي عندك. اي وحمودي صغيرة. يلا يلا قعدوا هسه. يلا بعد ما تسوى. يلا وصلنا هاي هي؟ يلا وصلنا لنهاية المقطع. شو تقولون؟ لا هاي انتهت بعد. اي خليها. يلا حطوا like واشتركوا و bye bye. يلا يوميا تحدي راح نسوي لكم. اشتركوا بالقناة. bye bye.